موجز الأخبار، أهلا بكم. بداية انحصار اللغة السومرية في التعاملات اليومية لصالح اللغة الأكادية بعد غزو سرجون الأكادي لعدة مدن سومرية وضمها لحكمه. 20,000 مقاتل يتجهون شمالا بقيادة الملك رمسيس الثاني ويشتبكون مع جيش الحثيين بمدينة قادش في معركة ضخمة قوامها أكثر من 5,000 عجلة حربية. اعتمادا على سلاح الفرسان الذي ظهر مؤخرا، الجيش الأشوري واصل حملته التوسعية الكبيرة، والملك أشور ناصر بال الثاني يؤكد في تصريحات حصرية لأخبار بعبيع إنه ماض بدون توقف في استعادة ما أسماه أمجاد الماضي. تصاعد حدة التوترات بين قرطاج وروما، وجيش قرطاج بقيادة هانيبال يعبر جبال الألب وملاقاة الجيش الروماني في أرضه. الدولة الأموية تستمر في الزحف غرباً بعد سيطرتها على قرطاج، والخليفة الأموي عبد الملك بن مروان يصرح: ماضون في توسيع حدود دولتنا الإسلامية. في ختام فعاليات مجلس كليرمو، البابا أوربان الثاني يدعو الجيش للنهوض وبدء حملة عسكرية استرداد مدينة أورشليم المقدسة بحسب وصفه. يأتي هذا أيضاً في إطار استجابة البابا لمبعوثين من إمبراطور بيزنطة ألكسيوس الأول كومنينوس طلباً لدعم عسكري في مواجهة الأتراك السلاجقة. بعد 3 أشهر ونصف من انتحار هتلر، اليابان تعلن استسلامها الغير مشروط الذي يأتي بمثابة إعلان رسمي لانتهاء الحرب العالمية الثانية، وهي أكبر حرب في التاريخ والتي حصدت أرواح ما يقرب من 80 مليون شخص بحسب تقديرات أولية. نهاية الموجز، نلقاكم على رأس الساعة. شفتوني وأنا مذيع؟ الأخبار اللي فاتت دي كلها هي أخبار حقيقية من أحداث حصلت فعلا في التاريخ، وعلى الرغم من إن غالبا محدش بيختلف على حدوثها، لكن اللي ممكن جدا يتم الاختلاف عليه هو طريقة كتابة الخبر وصياغته. فالطريقة اللي الشعوب بتشوف بيها الأحداث التاريخية بتتأثر في أغلب الأحيان على حسب هم قاعدين يتفرجوا من على يمين المدرجات ولا من على شمالها. يعني المعسكر اللي طلعت لقيت نفسك بتنتمي ليه بيحدد بصورة كبيرة مش بس طريقة نظرتك للأحداث لكن للحياة بشكل عام. وأيا كانت رؤيتك وقرايتك للتاريخ تفضل حقيقة واحدة ثابتة، وهي إن الحروب جزء أصيل من التاريخ البشري، وده لأن الحرب هي قصة الجنس البشري زي ما قال وينستون تشرشل، أو زي ما قال ويل ديورانت سنة 68 إن الحرب هي أحد الثوابت عبر التاريخ، وادعى إن على مدار أكتر من 3400 سنة من التاريخ البشري المسجل فقط 268 سنة كانت خالية من الحروب. وبسبب ده كتير حاولوا يفهموا ويفسروا الأسباب اللي بتخلي الحروب جزء رئيسي من قصة البشر باختلاف المكان والزمان، وكأنها منسوجة جوه التكوين البشري كمكون أصيل وكطبيعة حتمية. البعض حكى عن نظريات روحية ودينية لتفسير الحقيقة دي، والبعض شاف الحروب بتحصل نتيجة الصراع على الموارد من أجل البقاء أو السيطرة، وده أدى للنزاع على الحدود مع ظهور المجتمعات الزراعية. وفي اللي حكى عن الصدمات الثقافية والأيديولوجية، ورغم إن كلها عوامل معروفة ومنطقية لتفسير سلوك البشر اللي بينتهي باندلاع الحروب، إلا إن البعض شاف الأمر أعمق من إنه نتيجة أسباب خارجية بتأثر على سلوك البشر وتدفعهم للتناحر، لكنها أسباب داخلية جدا مكتوبة جوه الحمض النووي لينا نتيجة آلاف وآلاف السنين من التطور تحت مظلة الصراعات اللي في أغلب الأحيان انتهت بنجاة المجموعات الأكثر عنفا وتمجيدهم، وده ادى أفرادها فرصة أكبر للتناسل وتمرير جيناتهم عبر الأجيال لغاية النهاردة. أصحاب الحجة دي بيدللوا على ده بأن البشر مش هما الجنس الوحيد اللي انخرط في حروب، لكن تم رصد حروب حصلت بين أقرب أقربائنا جينيا وهما الشمبانزي. ومن أشهر الحروب دي هي حرب جومبي في تنزانيا بين قبيلتين من الشمبانزي تم تسميتهم قبيلة كاسيكيلا وقبيلة كهاما، واللي انتهت بعد 4 سنين متواصلة من الصراع الدموي في سبعينيات القرن الماضي بالقضاء على كل ذكور الكهاما والاستيلاء على حدودهم. وأيا كانت أسباب الحروب، فالنتيجة المؤكدة هي إن واقعنا اليوم تم صياغته وتشكيله تحت راية سنين طويلة من الصراعات المسلحة. ولو ركزت في كل تفصيلة من تفاصيل يومك هتلاقي إن كتير منها بيمثل انعكاس مباشر أو غير مباشر لتأثير الحروب في تاريخنا. التأثيرات دي بتظهر من أول حدود الدول والهويات الوطنية بثقافاتها ولغتها المختلفة اللي غالباً اتشكلت بصورة مباشرة نتيجة حروب في الماضي، أو حتى عقائد وأديان شعوبها اللي كتير من أدبياتها اتشكلت سواء بالحرب أو تحت مظلة إمبراطوريات مارست الحرب فتأثرت بيها وتبنت لغتها، وصولاً لكتير من الاختراعات اللي بنستخدمها حتى في حياتنا اليومية واللي تم ابتكارها وتطويرها نتيجة احتياج عسكري أو تحت ضغط الحروب لإيجاد حلول يقدر بيها الجنود يواصلوا الحرب ويقاتلوا بكفاءة أعلى، زي الإنترنت والجي بي إس والميكروويف.
وحتى الأغذية المعلبة ونقل الدم وغيرها كتير. لكن مش بس الحدود والاختراعات هي اللي اتأثرت بالحروب. لو دققت وبدأت ترصد هتلاقي إن مفيش يوم واحد تقريبا هيعدي عليك طول أيام حياتك بدون ما تكون الحرب بمفاهيمها أو حتى بمفرداتها ولغتها المباشرة جزء منه بصورة أو بأخرى، سواء كان في شغلك أو دراستك أو حتى أوقات الهزار واللعب والترفيه والاستجمام. وكأن الحرب برمجت حياتنا كلها بمفرداتها. بمناسبة ده، شفت أقوى فيديو قصف جبهة حصل على السوشيال ميديا؟ إنهم الجيش الأبيض الذي يخوض في الصفوف الأمامية المعركة ضد فيروس كورونا. هل يجوز أن يطلق على فيروس كورونا أنه جند من جنود الله؟ يعني أنت هو الجنود الله إذا أطلقت هم الملائكة. في موضوع الحرب الروحية إبليس عنده سلاح كامل، شوية ينصب لك فخ، شوية ينصب لك شبكة، وشوية يحفر لك حفرة، شوية يبعت لك سهم طاير كده. والحرب عادة مش بتكون مجرد حدث تاريخي بينتهي تأثيره بمجرد انتهائها، لكنها قوة جبارة بتساعد في تشكيل المجتمعات وعقائدها وأعرافها وثقافتها وحتى لغتها زي ما شفنا من شوية، وبيفضل تأثيرها ممتد لأجيال وأجيال. فالحروب وما شبهها من أحداث تاريخية كبيرة زي الثورات والأوبئة والكوارث الطبيعية بتكون أحياناً عاملة زي المحراث اللي بيحرس الأرض ويسيبها تربة خصبة مهيئة لغرس أفكار جديدة ونموها وانتعاشها. والتاريخ مليان بأمثلة لتحولات ثقافية ضخمة حصلت بعد الحروب. طيب، ينضم إلينا عبر آلة الزمن باسل نصر مراسلنا من سان فرانسيسكو سنة 1971. باسل، أهلا بيك. وأيضا من مارسيليا سنة 1943 مراسلنا فارس غازي. فارس، أبدأ بيك، إيه الوضع المعيشي والاجتماعي عندك في مارسيليا بعد تفجير الميناء؟ نعم إبرام، دمار هائل كما ترى من خلفي خلفه الهجوم الكبير للقوات النازية على ميناء مدينة مارسيليا قبل بضعة أيام. الهجوم أيضا تسبب في دمار واسع في أماكن موسعة من المدينة القديمة هنا في مارسيليا. بالنسبة للوضع المعيشي في مارسيليا فهو لا يختلف كثيرا عن سائر المدن الفرنسية بعد أن قام الجيش الفرنسي قبل حوالي 3 أعوام باستدعاء أكثر من 5 ملايين من الذكور وإرسالهم للحرب. هذا خلق فراغا كبيرا في سوق العمل، واضطر النساء للخروج لسوق العمل وشغل أماكن كانت من قبل حكرا على الذكور. هناك أيضا مطالبات من ناشطين بإعطاء النساء حق التصويت في الانتخابات اعترافا وتقديرا من الدولة الفرنسية بما قدموه في الحرب وتيمنا بما فعلته بريطانيا بعد الحرب العالمية الأولى. فعلا يا فارس، من المستقبل بقولك إن التأثيرات دي عميقة جدا وانتشرت في العالم كله وشكلت مجتمعاتنا لغاية النهاردة. طيب باسل، أمريكا دلوقتي عندك بتخوض حرب فيتنام، احكي لنا إيه الوضع عندك؟ طبعا التغيرات الثقافية هنا كبيرة، مش مختلفة كتير عن اللي كان بيحكيه فارس من شوية. في خلال السنين اللي فاتت بدأنا نشوف تصاعد كبير لحركة شبابية مناهضة للحكومة الأمريكية ولتورطها في الحرب. البعض هنا بيسميهم الكاونتر كالتشر أو الثقافة المضادة، وده بسبب رفض أعضائها لكتير من قيم الثقافة التقليدية اللي بيقولوا إنها أدت بينا العالم مليء بالظلم وبالحروب. البعض هنا برضو بيسميهم الهيبيز أو الخنافس، واللي في وقت قليل بدأوا يميزوا نفسهم بطريقة أزياء مختلفة وطريقة حياة مختلفة بتدعو للانفتاح وإعادة اكتشاف العالم والبحث عن العدل. حتى على مستوى الموسيقى إبرام بدأ يبقى ليهم موسيقى مختلفة غير المألوف اللي أحيانا كتير بتدعو للثورة. يمكن من أشهر اللي بيمثلوا الخط ده من الموسيقى دلوقتي هو بوب ديلان. شكرا باسل. أقولك على سر محدش لسه عندك يعرفه، بوب ديلان تأثيره هيكون كبير جدا لدرجة انه هيحصل على جائزة نوبل للأدب سنة 2016. ورغم انك في امريكا دلوقتي لكن اكيد سمع عن موضة الخنافس برضه في مصر، وحالة فنية مشابهة بتمثلها اغاني الشيخ امام واشعار احمد فؤاد نجم
واللي يمكن لقت البيئة المناسبة لانتعاشها بعد حرب 67 بالمناسبة. عموما شكرا مرة تاني باسل وفارس، كنتم معنا من الماضي. ونرجع لموضوعنا. كتير التغيير الثقافي مش بس بيكون محلي في أماكن الصراع، لكن جحيم الحروب بيدفع جماعات كتير للهجرة والهروب من أماكن الموت، وده بيساعد في تغيير ديموغرافية الشعوب واختلاط الثقافات ببعض وتغييرها مع الوقت. والتغيير مش بس بيكون على اللارج سكيل أو المستوى الجمعي للشعوب، لكن فهمنا بيزيد يوم بعد يوم لتأثير الحرب على مستوى الأفراد. التأثير اللي مش بينتهي بانتهاء الحرب أو حتى بانتهاء حياة الشخص، لكن بيتم تمريره من جيل لجيل في عملية معروفة باسم تروما الأجيال. وده بيحصل عن طريق تربية الأطفال على إيدين آباء ممزقين نفسيا نتيجة الحرب، اللي بدوره بيأثر على طريقة تربيتهم للطفل ونقل نظرتهم للحياة ليه، أحيانا كمان مع سوء تغذية ووسط نقص شديد للموارد. لكن الأمر مش بيقف لغاية هنا. فالحقيقة المثيرة والحزينة في نفس الوقت اللي أشارت ليها أكتر من دراسة هو إن الصدمات النفسية الكبيرة ممكن تأثر على طريقة عمل الجينات للأفراد، وده اللي اكتشفته دراسة لجامعة سوري اتنشرت سنة 2024 بعد دراسة مساحات جينية لأكتر من 1500 طفل سوري لاجئ في لبنان. وده جه برضه كتأكيد لدراسة اتعملت على يهود بالغين اتولدوا من أمهات نجوا من المحرقة، ولقوا عندهم بعض التغيرات في جين محدد اسمه FKBP5، والتغيرات دي بكل أسف بيتم تمريرها من جيل لجيل على مستوى الجينات أو للدقة على مستوى الإبيجينيتكس. فالطريقة اللي اتصرفت بيها مع زميلك في الشغل النهاردة ممكن جدا تكون نتيجة جين ورثته من جد جدك بعد صدمة تعرض لها في حرب حصلت حتى قبل ما تتولد، بل إن اسمك نفسه قد يكون انعكاس لثقافة اتشكلت بالحرب. ركز كده وهتلاقي إنك قابلت شخصين بأسماء زي دي من دقايق عدت. طيب، ورد إلينا خبر عاجل: السعودية تفوز بتنظيم كأس العالم سنة 2034. سعودي أرابيا، مبروك. إذن رسمياً الساحرة المستديرة في ضيافة المملكة 2034. تقرير مصور عن الساحرة المستديرة مع الزميل حسام سيف الدين، ونعود من جديد. إنها الساحرة المستديرة، اللغز الذي حير الملايين، فهي اللغة المشتركة التي يفهمها الجميع، والقادرة على تقريب الشعوب وإن اختلفت الألسنة. نجحت منذ اختراعها في شكلها الحديث في الاستحواذ على قلوب الملايين، ليس فقط في أوقات السلم والرخاء، بل أيضاً في أوقات الحروب والظلمات الحالكة. فهي اللعبة الماكرة التي استطاعت التسلل حتى إلى ساحات الحرب، كما حدث في ليلة عيد الميلاد من العام 1914، إبان الحرب العالمية الأولى، عندما خرج الجنود من خنادقهم وتشاركوا ولو لوقت قصير في تمرير الكرة مع الأعداء بدلاً من تمرير البارود. خطير في الجبهة اليسرى. في الجبهة الشمالية ما يحدث أن القوات الروسية كانت تتقدم. الكرة والحرب تختلف جبهات المواجهة، والهدف واحد: حصار الخصم ومن ثم الهجوم. مرة تانية حصار من النسر. الجيش الثالث اللي قيل عنه انه محاصر. توضع الخطط وتبتكر تكتيكات جديدة في الهجوم والدفاع لشل الخصم وإحراز التقدم على خطوط النار. اللعيب مرموش، ارميه في النار وهتلاقيه. وربما هذا ما أعطى اللعبة زخمها على مر السنين، فالعقل البشري العاشق للصراع رأى في كرة القدم الحرب الآمنة، أو هكذا تبدو، التي يشهد فيها العشب الأخضر كما تراب ساحات المعارك دموع الخسارة أو نشوة لحظات النصر. ما عجز عنهم في التاريخ نابليون بونابرت أن يحتل أوروبا ويسيطر على أوروبا، فعلى الريال بالكورة وليس بالعسكر. بل يبدو أن الأمر أبعد من ذلك بكثير، إذ أن كرة القدم تتقاسم نفس المفردات مع الصراعات المسلحة، مبينة التأثير الكبير للطريقة التي صاغت بها الحروب عقولنا ونحتت مفرداتنا حتى في أوقات المرح. تمريرة ممتازة داخل منطقة العمليات خطيرة. توصل العمليات العسكرية الروسية في أوكرانيا في يومها 34. يا سلام، هدف رائع آخر، كريستيانو رونالدو يطلق قذيفة يقول سقوط قذيفة روسية على تجمع لمدنيين خارج مكتب بريد. تسديدة من أروع ما يكون، صاروخ أرض جو، صواريخ أرض جو من قبل كتائب القسام.
رجاء القناص. قتل برصاص قناص صباح اليوم في منطقة نتسريم. أيوة العيون كلها بصاصة، لعبة صلاح أقوى من الرصاص. الذي قتل برصاص الجيش الإسرائيلي في العملية العسكرية الكبيرة في جنين. تاريخي هدف قاتل في مقتل وإصابة عشرات المسلحين والمدنيين بنيران صديقة. جول. 12 من جنود الجيش سقطوا بنيران صديقة. المحارب لا زال مصرا على الاستمرار في الحرب، لا يعرف الاستسلام اطلاقا. والخيل تعلم والفوارس أنني شيخ الحروب وكهلها وفتاها. وبعقلية الحروب التي تغذيها الساحرة المستديرة تصبح الشعوب وحدها هي من تقرر هل ستجد في اللعبة الساحرة فرصة للتقارب بلغة يفهمها الجميع أم فرصة لبث الكراهية وتعميق الاختلاف. كلهم سواسية في نظرتي وفي منظوري، لست إنجليزي ولا إيطالي، لا هولندي ولا فرنسي، تونسي الهوى والقلب واللسان. أمي لم تكن شقراء اللون وأبي لم يكن أخضر العيون. احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر، احنا ممن تعلمتم منهم واحنا من علمكم. واسألوا شارلمان عن ساعة هارون الرشيد. فهل حان الوقت للتصالح مع العالم والنظر من جديد؟ إذن عودة مشاهدينا، وقبل ما أختم ما ينفعش أتكلم عن الحرب بدون ما أذكر إن زي ما في علماء أنثروبولوجيا بينظروا إن العنف والتنافس وثقافة إحنا أو هم هي طبيعة البشر، في علماء تانيين بينظروا إن السلام والإثار والتواصل والتعاون المشترك هو اللي طبيعة البشر، وهو الحاجة اللي ميزتنا عن باقي الكائنات وخلتنا قادرين نبني حضارة عظيمة. فلو كانت الحروب هي طبيعة البشر ما كانش الجميع يتفق على تسميتها جحيم ويحاول يتجنبها، ولو كانت حتمية ما كانش يبقى فيه أي منطق لمحاولة منعها. وأيا كانت طبيعتها في كل الأحوال هيفضل تأثيرها عميق جدا علينا، حتى لو صحينا بكرة الصبح لقينا كل الحروب اختفت من العالم وعم السلام. ودلوقتي قولي، شايف طبيعتنا هي العنف والتنافس ولا السلام والتعاون؟ ولا يمكن الاتنين مع بعض وكأننا تجسيد ملموس للحياة اللي كلها تناقضات؟